السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم. معكم دكتور أحمد مهنا، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. النهارده هكلمكم عن أشهر أسباب الكحة في الأطفال في فصل الشتاء. لو ما كنتيش مشتركة في القناة ما تنسيش تشتركي وتفعلي الجرس عشان نبدأ الحلقة. يلا بينا. أهلا بكم. فصل الشتاء الشكوى العامة عند أغلب الأطفال وأمهاتهم الكحة، كحة جافة، كحة طرية ببلغم، كحة بالليل، كحة بالنهار، كحة معاها ارتفاع في درجة الحرارة، كحة بدون ارتفاع في درجة الحرارة، معاها صعوبة في التنفس، مش معاها صعوبة في التنفس، مش عارف يلعب منها، مش عارف ينام، مش عارف يذاكر، مش عارف يروح مدرسته. النهارده هنتكلم عن أشهر أسباب الكحة في الأطفال في فصل الشتاء وعلاقتها بالمضاد الحيوي وبالكورتيزون وبالحاجات اللي احنا بنستخدمها من أدوية الكحة. هنبدأ الحلقة بأول سبب. أول سبب معانا وهو عدوى الجهاز التنفسي الحادة الفيروسية، ودي بتكون تقريبا من 5 ل7 أيام، والكحة اللي معاها مش بتكون شديدة لكن بيكون بإسبابها رشح وانسداد بالأنف واحتقان بالحلق. ممكن يبقى معاها حرارة وممكن ما يكونش معاها حرارة. لا دور للمضاد الحيوي في علاجها، فقط تسليك للأنف، أدوية للرشح زي مضادات الهستامين زي الزيرتك وزي الفينستيل وغيرها من الأدوية اللي احنا عارفينها بنستخدمها. وكمان ممكن نستخدم مسكنات أو خوافض للحرارة إذا ارتفعت الحرارة. عادة مش بنحتاج ندي علاج للكحة معاها، يعني موسعات الشعب والأدوية التانية اللي بنستخدمها في الأسباب الأخرى اللي هنقولها بعد كده. والمضاد الحيوي ملهوش أي دور. ممكن الطفل يجيله من 8 ل 12 دور في السنة، وده مش معناها خالص إن مناعته ضعيفة أو إن عنده مشكلة تستدعي القلق. الثاني وهو الخنوق أو التهاب الحنجرة والقصبات الهوائية، وده بيجي عادة في أول 3 سنين من العمر، لكن ممكن يجي بعد كده. بيكون في الغالب نتيجة عدوى فيروسية للجزء العلوي من مجرى الهواء عند منطقة الأحبال الصوتية. بيجي الطفل بكحة مميزة زي اللي هنسمعها دي. هيجي كمان معاه صوت مميز مع الشهيق وهو بياخد نفسه زي الصوت ده. الصوت ده والكحة دي بتتفاوت شدتها وحدتها حسب درجة المشكلة. يعني ممكن الطفل يجي للاستقبال ما عندهوش أي مشكلة خالص، يكون الأهل في البيت سمعوا الصوت وهو بيكح وهو بيتكلم، أو كان حتى أشد من كده. بمجرد ما طلع وشوية هواء الرطب اللي هو مع العربية وهو جاي تسببه في إن المشكلة حدتها تقل، فأنا اللي بقول له كح أو بقول له اتكلم يظهر الصوت ده والكحة دي. لكن في أطفال تانية بتيجي حتى مع تعرضها لتيار هواء بتيجي برضه بالصوت والدرجه الكحه العنيفه دي حتى من غير انا ما اقول له. يعني هو داخل عليا بيكح وكمان داخل بسمع الصوت ده في الداخله والخارجه من غير اي استحساره او تحفيز ان هو يعمله. وكمان توصل لاشد من كده ويبقى الطفل لونه ازرق وممكن شفايفه تبقى زرقاء، والحاله دي طوارئ ولازم نكون موجودين في المستشفى في اقرب وقت. بنحطه على الاكسجين ونبدا له جلسات الادرينالين، لا علاقه للمضاد الحيوي ولا للبخاخات اللي هي الخاصه بالحساسيه اللي هنقولها بعد كده، موسعات الشعب. بالعكس ممكن تزيد المشكله، او بخاخات الكورتيزون بالعلاج، او كل ادويه الكحه اللي موجوده في السوق عندنا. ده كان تاني سبب. ننتقل لتاني سبب. السبب الثالث التهاب الشعب الهوائيه، اشهر سبب الاهل عارفينه. الطفل بيجي لنا بكحه، عاده بتكون الكحه ناشفه او جافه ثم بعد كده تبقى كحه ببلغم. اشهر اسبابه فيروسيه، ممكن يكون معاه حراره وممكن ما يكونش معاه حراره. عاده بيبقى ارتفاع بسيط في درجه الحراره بيسبقه شويه رشح بسيطه مع احتقان في الانف او احتقان في الحلق، وممكن انسداد في الانف، ثم تظهر الكحه الجافه اللي بعد كده في خلال الكورس للمرض بتقلب تبقى كحه ببلغم. الشعابات الهوائيه او الشعب الهوائيه هي الجزء التالي مباشره للقصبه الهوائيه عشان نبقى عارفين مكان الاصابه. غالبا لا تحتاج للمضاد الحيوي ايضا، كمان ما فيش علاقه للكورتيزون بعلاجها، وكمان ما فيش اي علاقه للجلسات موسعات الشعب بعلاجها. دي الثلاث حاجات اللي احنا دايما متعودين الدكاتره وكتير من الدكاتره بيوصفوها في العلاج، هي غالبا ملهاش اي دور في العلاج. طيب ايه علاجها؟ علاجها هو علاج للاعراض عاده، وبنتعامل معاها حسب زياده المشكله. يعني لو الطفل بيشتكي من حراره هنديله خافض للحراره، لو عنده ارتشاء رشح او عنده انسداد بالانف هنديله علاج ليها للرشح، للزكام بخاخ الانف دواء شراب او نقط من المضادات الهستامين.
بس احنا مش هندي غير الحاجات دي. المضاد الحيوي قد نلجأ ليه إذا لاحظنا إن حالة الطفل بتسوء أو بيظهر عليه أعراض تدل إن هو اكتسب عدوى بكتيرية مصاحبة ليه. أما في الوضع الطبيعي عادة ما بنكتبش مضاد حيوي. ننتقل بعد كده للسبب الرابع. والسبب الرابع هو التهاب القصيبات الهوائية. القصيبات الهوائية هي الجزء الأخير من مجرى الهواء عندنا، والتفريعات اللي هي بتطلع من شجرة القصيبات والشعيبات الهوائية. آخر حاجة خالص قبل الحويصلات الهوائية، المكان اللي بيحصل فيه تبادل الغازات عندنا في جسمنا، هو الشعيبات أو القصيبات الهوائية. والقصيبات الهوائية في الأطفال خصوصا أول سنتين بتكون ضيقة جدا، وبالتالي أي التهاب بيحصل بتقفل، فيجي الطفل بكحة ومعاها ضيق في التنفس ورفض للرضاعة. هي عادة بتيجي من عمر 6 شهور لعمر سنتين، وبتكون نتيجة عدوى فيروسية، فيروس اسمه الار اس في. الفيروس ده ليه أجسام مضادة، أو زي ما نقول كده اللقاح، ممكن يتاخد بس في فترة معينة وغالي شوية، فمش بنحطه معانا في مجموعة العلاج خصوصا في بلادنا. يعني ممكن في بعض الدول يكون متاح، لكن مثلا في مصر مش متاح لأن هو غالي جدا. طيب ده بالنسبة لالتهاب القصيبات الهوائية. عادة بيبدأ برضه زي أغلب مشاكل الجهاز التنفسي برشح مع ارتفاع في الحرارة مع شوية احتقان، ثم بعد كده تبدأ فجأة وبسرعة تتدهور الحالة وتدخل الأعراض كصعوبة نفس وكحة. العلاج بتاعه لا علاقة للمضاد الحيوي به، لا علاقة للجلسات الموسعة للشعب لأنها غير مؤثرة عادة فيه، وكمان الكورتيزون ملهوش دور كبير في علاجه وعليه اختلاف كبير. كمان أهم ركنين في علاجه هو هايدريشن، يعني نحافظ على الطفل إنه ما يدخلش في جفاف نتيجة رفض الرضاعة ونتيجة ارتفاع معدل التنفس اللي هيحصل، وكمان اوكسجينيشن، يعني نحافظ على مستوى الاكسجين في دمه ثابت. ازاي؟ لو احتاج اكسجين هنديله، لكن هو اذا ما احتاجش اكسجين وبياخد بوضعه الطبيعي ومستريح مش هياخد اي اكسجين او شيء، وبيبقى محجوز في المستشفى بس للملاحظه. عاده بتيجي في الموسم اللي احنا فيه، ان هو نهايه الخريف وبدايه فصل الشتاء، واحنا دلوقتي في الاستقبال بنشوف حالات كتير، تقريبا ما فيش استقبال فيه الا و10 20 حاله في كل شفت بنشوفهم من الاطفال اللي بتعاني من التهاب القصيبات الهوائيه. ده يدلل قد ايه هو شائع. بعد التهاب القصيبات الهوائيه كده خلصنا 4 اسباب. خامس سبب معانا هو الالتهاب الرئوي، والالتهاب الرئوي هو السبب الوحيد في ال7 اسباب اللي احنا بنقولهم النهارده اللي ممكن نستخدم فيه المضاد الحيوي واحنا مطمنين. الالتهاب الرئوي يا اما بيكون فيروسي يا بيكون بكتيري، وكل عمر فيه فيروسات وانواع من البكتيريا هي اللي بتكون اكثر شيوعا فيه، وبالتالي العلاج بيختلف حسب العمر، وبننوع في المضاد الحيوي حسب العمر. ده بالنسبه للالتهاب الرئوي. طيب كمان الالتهاب الرئوي اكتر حاجتين بيميزوه هو الكحه والنهجان. والنهجان نتيجه زياده معدل التنفس، وزياده معدل التنفس ده بيكون بالنسبه لنا كاطباء مرتبط برقم خاص بكل عمر. يعني ممكن الطفل الصغير يكون 60 ويكون يا دوبك لسه هيدخل في اللي هو اول شهر، يعني هيكون بس لسه هيدخل في معدل تنفس عالي، بينما طفل لو عنده سنه وعنده معدل تنفس 60 معناه ان عنده مشكله عنيفه جدا. فالتفاوت مرتبط بالعمر، واحنا كاطباء عندنا ارقام تبقى كات بوينت بنعرف بعديها اذا كان الطفل عنده مشكله او مفيش مشكله. ممكن تتعلميها كأم وتتعلمي تعدي، لكن اهم حاجه ان الطبيب هو بيقيم على اساس النقطه دي مع وجود الكحه. ممكن تبقى موجوده الحراره وممكن ما تبقاش موجوده. عاده لو بكتيري بيبقى الدور اسوأ وبيكون معاه التهاب شديد، وتكون كمان اعراض الطفل العامه وحالته العامه سيئه. الفيروسيه ما بنعرفش نفرقها بسهوله من التهاب القصيبات الهوائيه اللي قلناه في السبب الرابع، فاحيانا العلاج بيكون متشابه وما بيكونش فيه فروقات كبيره لان هي نفس الاعراض تقريبا. وممكن الفيروسي كمان بيميزه ان هو غالبا بيسبقه مشكله في الجهاز التنفسي العلوي اللي هم شويه الرشح مع شويه الاحتقان بالانف واحتقان بالحلق. كده خلصنا السبب الخامس، نروح للسبب السادس. سادس سبب التهاب الجيوب الانفيه. والجيوب الانفيه موجوده في الوجه وفي عظام الجمجمه، موجوده عندنا هنا وموجوده هنا وموجوده هنا. فعاده الطفل بيجي بيشتكي بالم في المناطق دي او صداع او تقل فيها، يعني لما يميل يحس ان هي كانها جسم وشه مليان ممتلئ. وكمان بيبقى معاه ارتشاح امامي من الانف، واشهر منه هو البوست نيزل دريب اللي هو بيبقى افرازات نازله من الانف من ورا على الحلق وتنحنح كتير فترات طويله.
الكحه معاه ممكن تبقى بالليل وممكن تبقى معاه بالنهار، ما بتبقاش عنيفه قوي لكنها بتبقى مميزه لالتهاب الجيوب الانفيه ومميزه ليه كمان. الاسباب فيروسي وبكتيري ونفس الفكره. الفيروسي لو بدأ بيكون برضه اشد في الحده من البكتيري. البكتيري بيكون عنيف وحاله الطفل العامه سيئه ومعاه ارتفاع شديد في درجه الحراره ولون المخاط بيكون متغير عن الفيروسي. العلاج اذا كان بكتيري عاده بيكون المضاد الحيوي هو الاساس في العلاج، وبيدي فتره الدكتور هو اللي بيحددها وجرعه الدكتور هو اللي بيحددها، والالتزام بمده العلاج ضروريه جدا عشان تحصلوا على نتائج سليمه ومفيده. ووصلنا للسبب السابع واشهر سبب بيتعب الاطفال في فصل الشتاء، خصوصا الاطفال اللي عندهم قابليه للاصابه بيه، وهي حساسيه الصدر. وحساسيه الصدر بتبقى التهاب مزمن بيصيب الرئتين نتيجه عوامل ممكن نبقى نقولها لما نتكلم عن حساسيه الصدر بصوره منفصله. لكن اساسا في اعراض حساسيه الصدر الكحه ركن اساسي فيها. والكحه الخاصه بحساسيه الصدر مميزه وليها صفات مميزه. اولها ان هي جافه معهاش بلغه. تانيها ان هي كحه ليليه. تالت حاجه فيها ان هي بتبقى كحه عنيفه بتتعارض مع نشاط الطفل من اكل ونوم ولعب. يعني يلعب تزيد الكحه، يجي ياكل يزيد الكحه، ممكن يضحك يزيد الكحه، وكمان لو بكى تزيد الكحه. دي اشهر علامات الكحه الجافه. عاده الطفل اللي بيبقى عنده حساسيه الصدر بيبقى معاه نوع تاني من انواع الحساسيه زي حساسيه جلديه او حساسيه انفيه. مش بالضروره لكن عاده الطفل او حد في العيله عنده تاريخ مرضي لحاجه من الثلاث انواع دول من الحساسيه. دي كمان بتساعد ان هي تزقنا ان احنا نتاكد اكتر ان هي حساسيه الصدر. العلاج فيها وحجر الزاويه في العلاج فيها هو موسعات الشعب كعلاج للعرض اللي هو الكحة وضيق التنفس الموجود المصاحب ليها، والتانية هو علاج تحكمي واللي هو بيكون في صورة بخاخات الكورتيزون بجرعتها المناسبة. وبخاخات الكورتيزون أفيد وأفضل من أي أدوية شراب ممكن تاخدوها، وكمان بخاخات الفنتولين أفيد وأفضل وأقل أثرا تجانبي يعني من أي حاجة تانية ممكن تاخدوها أشربة وأدوية شراب. ممكن نديها في صورة جلسات بخار اللي نحط الفنتولين او نحط البالميكورت في الجلسات، ماشي اوكي كويس، لكن على فترات طويلة وعشان نجيب نتيجة كويسة الافضل هو ان نعلم الطفل او نتعود ان احنا ندي الطفل العلاج بالجلسات بالبخاخات، والبخاخات باستخدام الاير تشامبر او السبيسر المميز زي اللي ظاهر معاكم في الصورة. وده هو الركن الاساسي في العلاج، وبيبقى ممكن شهر شهرين ثلاثة زي الدكتور اللي هتتابعوا معاه هيحدد لكم فترة العلاج. لكن الالتزام بالعلاج مفيد جدا طبعا بالاضافة لتجنب العوامل اللي بتزود. يعني في طفل لو تعرض للبرد يدخل في نوبة حساسية صدر، في طفل اذا جاله نزلة برد بيدخل في نوبة حساسية صدر، في طفل تاني عنده حساسية الصدر من عافية الغبار او من الاتربة او من بعض فراء الحيوانات الاليفة. فاحنا بنعرف ايه السبب ونتجنبه وندي الحاجتين اللي احنا قلناهم، موسعات الشعب ومضاد الالتهاب اللي هو العلاج التحكمي اللي هو بخاخات الكورتيزون او جلسات الاستنشاق اللي بالبالميكورت اللي هي على شكل سداسي. كده يبقى احنا اتكلمنا عن السبع اسباب اللي بيصيبوا الطفل بالكحة في الشتاء. راجعوا الحلقة تاني هتشوفوا ان اغلبهم المضاد الحيوي ملهوش علاقة، اغلبهم الكورتيزون شراب واللي انتوا اللي مش كتير بياخدوا ملهوش علاقة، ادوية الكحة ما ذكرناهاش لان هي ملهاش اي دور في علاج الكحة، بنعرف السبب ونعالجه. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.